فيها، وأنا كمان ما رح سامحك على عملتك. أنت رح تعيش طول عمرك بعذاب الضمير وما رح ترتاح أبدا. أمي أنا رح روح من هون، ارجعي على بيتك، بس لاقي لهم بيت ويستقروا رح سافر. ارجع على بيتي؟ أنو بيت هاد؟ ليش أنت تركت لي بيت حتى أرجع له؟ كنت حبيبة الكل بالضيعة، بس بعد عملتك أنا صرت عدوتهم. الكل هنيك عم يحاولوا يتحاشوني ويبعدوا عني كل ما شافوني، حتى المرضانين بطلوا يجوا يتعالجوا عندي بالبيت. بتعرف إنه انهجموا علي كمان وقلعوني من الضيعة؟ كانوا رح ينتقموا مني بدالك أنت. ها؟ من بعد ما كنت أنا تاج راسهم صرت عدوة أهل كل الضيعة. معك خبر بهالشي؟ بدك يعني أرجع؟ ارجع على بيتي مشان أنت تسافر وتنبسط لحالك. ليش أنت تركت لي بيت لحتى أرجع وأعيش فيه؟ ماني رايحة على أي مكان. ها؟ وأنت كمان ما فيك تروح من هون، عم تفهم ولا لا؟ رح أمنعك. شو ذنبها لتتركها هون؟ أنت مديون لهالبنت، ومديون لإلي ومسؤول عن حياتها للبنت. ميسر، حبابي ارجعي، عيب اللي عم تعمليه. لازم تتحمل مسؤولياتك كاملة تجاه فاطمة، عم تفهم؟ ما بصير تتركها أبدا. فهمان شو عم بحكي؟ قلت لك عم تسمعني؟ يلا وعدني، وعدني إنه ما تتركها، وإنك ما رح تهرب من مسؤولياتك ابني. أنا رح كون موجودة لحتى أشوف بعيني. لك ميسر. لك شو؟ اسكت، يلا روح، يلا. من هون ورايح لازم تكون أنت المسؤول عن كل أخطائك. مراد، انت خليك مع عمتك، ماشي؟ ماشي. لما يناولني هي. بدك هي؟ ايه اللي فوق. خد. بيتنا هنيك كان احلى من هالبيت بكتير، بس مضطرين نعيش هون، شو بدنا نعمل؟ ليش فاطمة ما عم ترضى تحكي معي؟ هي ما أنا مزعوجة منك انتي، بس فينا نزبطه لهالبيت ورح تشوفي. مزبوط مزبوط. بنعمل له وش دهان. والجنينة كمان بدها شغل كتير. ما رح تتركينا ما هيك؟ خليكي ست مريم، لا تتركينا وتروحي. ايه اصحى تمسكوا. اتركوا محله. شبكي فاطمة، هذا صندوق جهازها. فاطمة استني، ما فيك تحملي لحالك. ميسر وقفي وقفي، رح توقعي من ايدك. لا تخاف ما بقعوا. انا خايف عليكي انتي. استني خليني ساعدك. اتركي من ايدك. شوي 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 شوي. قلت لك اتركي. ها ابا، قلت لكم خلونا نفضي ما رديتوا. ما حدا بيسمع لي كلمة، شو بدي ساوي؟ نصيبة أنا تتجوز بهالبيت. خلونا ننزل كل هالأغراض قبل ما تشتي الدنيا. لوين رايح كريم؟ ها؟ رايح جيب دهان. بروح معك لكان. لا ما في داعي، خليكي هون. ما رح يتركنا ويهرب، لا تخافي، ما بيعملها. كل واحد لازم يرضى.